جلاعيدة تمناها 1000 وحدة، تقول واحد يحطها كي التاج على الراس، مش كيما ديك العجوزة تاعي نهار كامل هي تعس فيا وين نروح نلقاها، هاي هنا يلهيك. ان شاء الله برك يكون وليدها من نصيبي ونحطها فوق راسي. لا عيده مرة مليحة بزاف وشحال حنينه وكريمه. صح بصح على بالك بلي الخطابة رطابه. بسم الله بديت وعلى النبي صليت وعلى الصحابة رضيت، نتمنى ربي يعطيني ما تمنيت. واش تقول هذه العيده؟ ايه هذه تهضر على لاله عيشه، هاي تقول عيشه يا عيشه جاك الخير قومي دبري، مسبوغة الشعور قالت واش ندبر حبيبي ما يفرط ولو كان يموت، قال لي كيف يخلصوا الديار يبيع عليه الحانوت. هذه شابة تعاوديها؟ نعاودها. عيشة يا عيشة جاك الخير قومي دبري، مسبوغة الشعور قالت واش ندبر حبيبي ما يفرط ولو كان يموت، قال لي كيف يخلصوا الديار نبيع عليك الحانوت. شتي واش تقولي؟ نزيدو؟ نزيدو. وهذه بصح قولي لي علي من نويتيها؟ لا غير نويتها على ميمتي العزيزة. ايه عيشه يا عيشه.